سلام الخواتات، صباح الخير والرزق والتيسير والطاقة الإيجابية والحب والحماس وكل ما هو جميل. غزلاتي الفنات، شكرا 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 بزاف على التعاليق ديالكم الزوينة، والله عطاتني واحد l'énergie، عطاتني واحد واو ما شاء الله. الله يحفظكم ليا، الله يخطيكم عليا خواتاتي. شكرا بزاف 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 من القلب. وغادي نبداو الروتين ديال اليوم. بعدا كي دايرين، كي صبحتوا، واش كتعاودوا؟ نتمنى ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. المهم غزالاتي الفنات، لقيتوني غادا نمشي للسوق. فطرنا هاد الصباح هذا خواتاتي، حيتاش باقا ما ولفتش نصور. المهم نضت اخواتاتي، درت واحد شوية البغرير، ما صابحه عندي حتى حاجة. درت اخواتاتي شوية البغرير، فطرنا داكشي اللي قسم الله، الحمد لله والشكر لله. ايوا الوليدات قال لك ما يمشوش معايا للسوق حتى الشمس والحرارة، واحد الحرارة ما نعاودش لكم على اخواتاتي. قال لك لا والو، ما يمشيوش معايا للسوق. ايوا قلت دابا الكبور، يلاه نمشي انا وياك نضربوا دويره. اختي ملي كنمشي لهاد السوق كنحس براسي بحال غادا العروبية ديال المغرب، فهمتوا؟ السوق شعبي بامتياز، فيه مغاربة بزاف، فيه كتحسي براسك بحال وسط بلادك والله. السوق ديال سان إيسيدرو. المهم غزالاتي، ما غنقدرش ندير لكم تما فيديو، راكم عارفين اختكم انا نعود نبين شي مراة ولا شي حاجة، المهم ولا شي راجل ولا هذا، راكم عارفين اكثرية ما تيكونوا مغاربة بزاف. المهم غادي دابا حاليا نمشي للسوق ونرجع نكمل مع خواتاتي الروتين. لقيتوني خواتاتي لبست هاد الكسيوه هادي، راه كتجيب الشال ديالها هاد الكسوة. الحمد لله هاد الايامات كاع الكساوي بالشال ديالهم، الخواتات ما كيلقاوش فين يتوضروا. هاد الكسوة خواتاتي مبرده، هي اللي قلت اختي غادا تنفعني دابا حاليا، مبرده لبستها، درت لها الشال ديالها وصافي. غنمشي نتوكل على الله انا والسي كبور. خليكم معايا غزالاتي، الا عجبكم اكيد الفيديو ما تبخلوش عليا من les likes و les commentaires ديالكم الزوينين اللي كتعطي واحد الحماس، واحد القوة، واحد الطاقة ايجابية تبارك الله ما شاء الله. لا يخطيكم عليا، شكرا بزاف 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 من القلب، والله يحفظكم ليا خواتاتي. بوسه كبيرة ليكم يلا معايا. السلامة. هادشي اللي فينا كله غزالات. قسمي الله دخلت دابا من السوق، خديت شوية شوية من الحاجة، راكم عارفين. الخص، شوفوا الخص ما شاء الله. خديت القزبر والمعدنوس. هاد البطاطا الصغيرة كتحمقني، كتجي في الطاجين غير زويناتها بحال في الفران، تغسل مزيان ودار في الفران تجي حتى السنة. حيت البنات هادي نص بلاعه ساعة خلوني يتخور علينا اهلي، كنت تتخور في انا نقطعها دابا نديرها في الثلاجة تبرد. شنو جبت اخر خواتاتي؟ النعناع وخرشف. عرفتي ملي كتمشي لهاد السوق راه بحال مشيتي للسوق ديال البوادي ديال المغرب، بحال خديت البنات الخرشف، خديت هنايا النعناع من الزيناتو، الله على ريحه فيه بحال ما مشيتي للسوق ديال المغرب يعني تبارك الله ما شاء الله. خديت مطيشه، دابا هادشي كلشي غنحط في بلاصتو. ديال المطيشه تبارك الله باورو، 10 دراهم مطيشه، قل من المغرب، ها 10 دراهم غير الزينات. المغرب غالية، مغرب اللي مغرب. ايوا يا اختي، واهم حاجة من هادشي كامل هاي تعالى اختي نوريك، تعالى اذا خواتاتي فين ما كنمشيو لسان إيسيدرو هذاك السوق ضروري كنجيبو بحال هكا دجاجه محمرة على حقها وطريقه. شفتوا دجاجه محمرة، جبتها محمرة مجمره. هذا خواتاتي راه حالات كيبيعوها المغاربة كيف ما كتعرفوا، هذه كيصاوبوها الصبليون بزاف، ولكن هنا في سان إيسيدرو كاين واحد المغربي عنده تبارك الله تما قهوة كبيرة هو اللي كيصاوب. صافي البنات خليت البطاطا مسلوقة، غادا ندير ليهم الطورطيه، البطاطا والبيض، الدراري باغيين الطورطيه وصافي. راكم عارفين. خديت اخواتاتي سميضلات، ها نتوما بحال هذه اللي لابسه انا، عرفتو جاية دايرة رطبه. خديت وحده اخرى بحالها، كابوات على الكابوات. خديت هذه، هانتوما هذه خديتها الزينب البنات، عجبتني خديتها الزينب ديال الجيلات صغيورين، شفتو فنه حتى السميله ديالها زوينة، عجبتني خديتها الزينب. خديت هذه حتى هي. ايوا هادشي اختي اللي خديت من السوق اليوم، هادي مشتريات يا خويتي من السوق. هادشي اللي كاين الكبيده ديالي. ودابا انايا غنرجع هادشي بلاصتو، نوجد غديوتي اختي، نتغدى باش نرتاح واحد شويه، لانني صهدت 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 ديال بصح. نوجد بعدا كاين الغدا ونمشي نضرب بواحد التدويشه نبرد عظامي، راه واحد الصهد واحد الحرارة يا خواتاتي ما نعاودش لكم، مفرطه، حرارة مفرطه. ايوا هانتوما معايا الغزالات. جبت الفلفله كيف ما كتشوفوا حتى هي باورو الكيلو، تبارك الله على مزينات. الفكوس 5 باورو، 5 الفكوسات كي دايرين وكي عاملين باورو. صافي، اما الدنجال وهذا اللي ما جبتهمش. المهم الغزالات كيف ما كتشوفوا هنا انا طيبت البطاطا مع البصله. البطاطا البنات déjà سلقتها وعاودت قطعت واحد البصله طرافي صغار. مالك انت مالك؟ صافي البنات قليتها واحد شويه. اجي افرحي بحداها لحقاش خصني تبكي علينا. قليتها البنات واحد شوية كيف ما كتشوفوا. البصله مع البطاطا شحرتهم هكا في الزيت. صافي وغنضيف عليهم دابا هنايا البيض. بالنسبة للبيض اختي غندير واحد 6 البيضات. صافي البنات هنايا شلاضه déjà حتى هي وجدتها، ها هي شليضه الخالد. وهاد الطورطيه راه اختي راه الدراري تيتحماقوا عليها، الا درتيها لهم بحال ما عرفتيش درتي لهم. البطاطا والبيض والبصله، ثلاثة الحاجات والملح. هذه الوصفة زعما معروفة هنا في اسبانيا، عاد باش الناس كتبدع فيها كيبقاو يزيدوا. انا درت البنات هنا 6 البيضات غنديرها كبيرة. الناس كتبقى تبدع كيزيدوا فيها، كاينه ديال الخضرة، كاينه ديال الصباليق، بيضة. اميره غتاكلي بيضة؟ لا non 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 ما تقيسيش مليحة. اسراء عرفتي شنو مبينة سميت هكا كنعطيك الربع. ناري بلا تصبروا علينا، انا مزاوقه اختي، ما تحكروش في هذا الفيديو ديال اليوم اختي، بحال ديروني يلاه رجعت اليوتيوب. غزالاتي درنا مليحة. دابا غنخلط هادشي مزيان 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 مزيان. صافي ونديروها في المقيله. المقيله راه كتسخن. بطاطا. شفتوا البنات؟ صافي حركنا كلشي مزيان. درت البنات هنايا شوية ديال الزيت في هاد المقيله. المقيله راه كبيرة، راه كتبان لكم البنات صغيرة. صافي وغادا ندير هنايا الخليط ديال البطاطا مع البيض. صافي راه كلشي كيعرف يدير الطورطيه، الخليط ديال الطورطيه اسهل طورطيه وابنن طورطيه، كتجي بنينه مفيهاش قوة. صافي البنات تشد في راسها شوية ونقلبها للجهة الاخرى ثاني تكمل الطياب. صافي وشليضه بالخيار مع طيشه وبصيله والخس. صافي غندير لها حتى هي العطيريه وغندخل الدجاجة تسخن واحد شوية غير في ال micro-ondes. صافي نتوما خواتاتي ها انا قلبتها. صافي طابت على داك الجهة وقلبت على الجهة الاخرى ثاني باش طيب تكمل الطياب. ايوا صافي تكمل الطياب ونوريها لكم. ساهله ماهله يا خواتاتي، وكيموتوا عليها الدراري سبحان الله العلي العظيم، حماقوا عليها بحال ما عرفتش كياكلوا. كل دابا وال gusto ديالو كل وشنو تيعجبو. هذا ما كان انا موجده الطبيصي فاش نحطها. غزالات هذه اختي غديوتنا، الطورطيه للوليدات، شليضه والدجاجه اختي اللي جبنا معانا من السوق مشوية. صافي هادشي اللي كاين، اللهم اديمها نعمه وحفظها من الزوال، لا اقل ولا اكثر. هادشي اللي كاين غزالاتي، حياتنا بسيطة جدا جدا جدا. ها انتم اخواتاتي. وانا الغزالات ديالي، راكم عارفين نهار الحد ما كاين حد. في العشية صافي شديت البنات واحد الفيلم وبقيت متاكيه كنتفرج، شديت بيستون تا وصلت دابا شي 6 واقيلا البنات. نوض صوبت قهيوه ديال تحميره الوجه، طحنتها وصوبت هذيك الساعه. عرفتي كتحل لي البنات العينين هاد القهوه. دابا نشاركها معكم. كناخذ بنات من ميركادونا، كنطحن القياس اللي باغا ندير. صافي خواتاتي، وهنايا خالد كان خرج وجاب للدراري هكايا شوية الحلوى. راكم عارفين الوليدات كيبغيو هكايا هاد ال pasteles هادو، جاب ليهم شوية الحلوى. صافي درت انايا قهيوه، وهذا ما كان هذا هو الروتين ديالي ديال هذا النهار هذا. شاركته معكم كيف ما هو غزالاتي. ما عنديش البالوسيفي باش مني جمعت الروينه، جمعت الكوزينه، طرفتها انا واسيه. صراحة انا واسيه واسراء كل اشنو دار. اسراء جمعت يعني الصالون، الطابله، هذا حنا جينا جمعنا. انا درت lavadora، صبنت، نشرت، دخلت الحوايج اللي نشفوا وصافي. وهذا ما كان العوين زين اخواتاتي. وهذا هو روتيني، نتمنى ان شاء الله يعجبكم، ولا يعجبكم ما تبخلوش عليا من les likes و les commentaires ديالكم الزوينين ان شاء الله.